عامله ايه؟ طمنت عليا؟ بتقول كويسة، والعاشر مرة اسألها تتعصب عليا وما ترضاش ترد. معلش سيبيها براحتها شويه كده واطلعي لها. انا عايزك تعرفي لي منها هو ايه اللي حصل بالظبط. ما تخش لها انت، دي روحها فيك، هتقولك على كل حاجة. نفسي اعمل كده، نفسي اخدها في حضني، بس مش قادر. مش قادر ابص في وشها، خايف لا تسألني وتقول لي انت ازاي تعيشنا مع حيوان زي ده بدل ما تحمينا. ما تحملش نفسك فوق طاقتها، البت كمان كويسة وعاقلة وفاهمة. فاهمة ازاي بس؟ اذا كنت انا مش فاهم، ده رحيم اللي انا بعتبره اخويا وصاحبي وعيلتي يضربني في ظهري، يضربني في رجولتي، يبص على اهل بيتي. هو ده رحيم؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا رحيم. يا رب يشوفها في اخته ولا في حد من اهله، وتبقى فضحته على كل لسان قادر يسمع مني ربنا. حتى لو ما شافهاش فيهم انا هخليه يشوفها في نفسه، الخسيس الجبان. عايزك توجعه زي ما وجع بنتك وكسفها قدام عيلته. هيحصل وساعتها هيعرف مين هو حلمي العجاتي. عجاتي انا صاحب الشركه دي، ومفيش مخلوق بيتدخل في اللي انا عايز اعمله، لا رحيم زفت بقى ولا غيره. واو واو، وات اكسبريشن. رحيم زفت؟ لا جديده دي يا حلمي. حماد انت مش خلصت اللي انت جاي له؟ سيبني بقى عشان انا عندي شغل كتير. يا ابو الاحلام، مبروك. بس تعرف يا حلمي انك انت حظك حلو، عشان انا لسه ما زعلتش. انت عارف انا لما بزعل بعمل ايه؟ انت عارف.
احمد بيه، انا محتاج اشوفك ضروري. هي مالها يا رحيم؟ في ايه؟ انا مبقتش عارف حاجه يا هشام. رحيم، هو انت لسه متأثر باللي حصل مع حلمي؟ انت شايف يعني اللي حصل ده كان سهل؟ لا مش سهل، بس الكلام اللي اتنطور في الخناقة مخلينا كلنا متلخبطين، وانت الصراحة مش عايز تقول لنا ايه اللي حصل. حاول تنسى. انسى ايه؟ ولو انا نسيت حلمي هينسى؟ انت عارف هو كان عامل ازاي؟ ما هو ده اللي مخوفني يا هشام، ويا ويله اللي يخاف من صاحبه. ساكت ليه يا احمد بيه؟ انت ليه بتقول الكلام ده دلوقتي؟ ظروفي اتغيرت. هنستعبط بقى صح؟ المفروض انا اللي اسالك سمعت ايه وقال لك ايه؟ طالما الظروف اتغيرت قلبت على رحيم ليه يا حلمي؟ رحيم داس على عرضي. جه على مراتك؟ ما ترد يا عم، جه على مراتك؟ على بنتي. ومش هقول اي حاجه، ومش هتكلم في الموضوع ده تاني. لو عايز اكمل انا تحت امرك. طيب في حد تاني غير الثلاث محاسبين دول؟ ما قاليش على غيره. وال 700 مليون دولار ما سمعتش عنهم حاجه قبل ما رحيم يتقبض عليه؟ ما اعرفش حاجه عنهم الا لما خرج من السجن. رحيم عرف موضوع ممدوح منين؟ من اخوه. الورقه دي فيها اسمه، ولما يشرف عندكم قولوا له فين الايميلات وارقام الحسابات. الايميلات دي مع رحيم؟ اكيد، بس ما قدرش يوصل منها لحاجه. بس سعادتك اكيد هتقدر توصل. انت مجهز كل حاجه بقى؟ لاني عارف ومتاكد ان انت مش هتفوت صيده سهله زي دي. ماشي، هبقى اكلمك. وانا مش طمعان في حاجه، انا عايز المركب والقصر بتاعي. طب واذا قلت ان انا مش محتاجكم؟ لا تحت